السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا بناء على الطلب ديال بعض التلاميذ ديال الشعب المهنية، نخدموا معاهم ليكزامان ديالهم. مي كوميم هذا ليكزامان هذا صالح 100% للتلاميذ ديال ليكونومي. دونك نبداو على بركة الله، ندخلو في الموضوع نيشان. السؤال كيقول عندي اف دو اكس كتساوي اكسبونونسيال اكس موان زان كل أس 2، هي هذه. Donc, السؤال الأولي غيقول لي calculer limite moins l'infini f de x et donner une interprétation géométrique du résultat. Donc أنا شنو خصني نعرف؟ بأن مادام أنهم طلبوا لي لا دوني سميتو لانتربريتاسيون، عرف بأن هاد الليميت هذا في الموال لانفيني غادي يعطيني شي عدد. دونك السؤال بوتيت ا ليميت موال لانفيني ديال f de x هو ليميت موال لانفيني نعوض ديال او دو اكس ناقص واحد، ديما كنقولها. دونك شنو غادي نقولو؟ غنقول عندي ان ديما او دو اكس يعني او دو موال لانفيني كتساوي صفر. هذه قاعدة، يعني هاد او دو موال لانفيني هادي عند لانفيني تساوي صفر. صفر ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد مربع غتعطيني واحد. دونك النتيجة هي واحد. دونك غير كيعطيني الليميت في لانفيني كيعطيني شي عدد كنقول بان داك y ايكال داك العدد اللي هو y égale 1 est une asymptote assez horizontale. يعني ديما y كيكون horizontal. دابا الأغلبية غادي يكون راه عارف ليا، ديما كندير التأويلات هادي الأغلبية غيكونوا عارفوها. horizontal AC de f au voisinage، هنا راه كاين الفوازيناج دو موال لانفيني، هي هادي. دونك فيما كان الفوازيناج ضروري خصني نقول او فوازيناج ديالو. دونك ندوزو للسؤال الثاني وهو بي كالكولي ليميت زائد مايد اف دو اكس. دونك بي ليميت زائد مايد ديال اف دو اكس. دونك هنا حتى هنايا عاطيني ندير لا ما عطاونيش ندير انتربريتاسيون. غنلاحظ بان هنا غيعطيوني اف دو اكس على اكس. دونك ما كاينش انتربريتاسيون. دونك ملي غندوز في زائد مايل اف دو اكس على اكس راه عندي هنايا لانفيني، اما بليس لانفيني اما هو لانفيني. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير ليميت بليس لانفيني اف دو اكس نعوضها هي او دو اكس ناقص واحد مربع. نجي ونقول او دو اكس عند زائد ما لا نهاية هي او دو زائد ما لا نهاية هي في النتيجة زائد ما لا نهاية. دونك الا كانت هذه زائد ما لا نهاية ناقص واحد ما كتغير والو في الجمع قدام بليس لانفيني. دونك هذا العدد كله مشى لبليس لانفيني، زيد له المربع يبقى بليس لانفيني. دونك هي عطاتنا بليس لانفيني. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه وهو انك تكالكولي ليميت زائد من اف دو اكس على اكس اي دوني اون انتربريتاسيون. باش يقول لك اون انتربريتاسيون مور اف دو اكس على اكس، دونك برونش بارابوليك كيبقى لي غير نعرف واش النتيجه كتقول لانفيني ونقول فير او ايكغيك، ولا النتيجه كتقول للصفر ونقول فير او اكس. دونك غادي نحسبو. دونك من السؤال هذا واحد سي غنحسبو ليميت زائد ما لا نهاية اف دو اكس على اكس. دونك لا داعي للتعويض. علاش؟ لان راه الاف دو اكس كل عطاتني زائد ما لا نهاية والاكس غنعوضو بزائد ما لا نهاية. دونك غتجيني زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية فورم انديتيرميني. دونك غنفتش على شي ديفلوبمون اللي اول حاجه بعدا كندير هو انني غادي نعوض اف دو اكس بالقيمه ديالها هو او دو اكس ناقص واحد مربع على اكس. يعني الاغلبيه راه فهم الفيلم شنو هو، اما غادي نرد اكس ندخلها في المربع واما غادي ننشر ونشوف. دونك انا كنفضل ندخل اكس في الجذر وتولي ليميت باش نبين القاعده ديال او دو اكس على اكس. يعني غتجي او دو اكس ناقص واحد مربع على جذر اكس مربع. باش ترجع لي لتحت مربع خصني نديرها في الجذر. دونك هذا كيساوي ان ليميت زائد ما لا نهايه ديالاش ديال او د اكس ناقص واحد على جذر اكس كيساوي كلشي يدخل في المربع. دابا مزيان، الا كان عندي ا مربع على بي مربع هي ا على بي مربع. ها هي ا مربع على بي مربع كتساوي ا على بي لكل مربع، مكاينش حتى مشكل. دونك ثاني حاجه كندير هو انني هنا كنشوف جذر اكس وهنا عندي اكس. غير نشوف الاكس والجذر اكس اون بوز نيشان اون بوز
تي ايكال جذر اكس، واخا ما يقولوها لناش. دونك هذا يكافي ان تي او كاري ايكال اكس، باش نعرف كل واحد بدلالة الاخر. تي كتساوي جذر اكس، الا درت لها المربع حتى هنا المربع غيولي اكس، يعني عاود اكس كتساوي تي مربع، لان نعوض واحد هنا وواحد هنا. دونك غادي نقول كون اكس هذا اللي عندي في طونفير بلس لانفيني، غا جذر بلس لانفيني تعطيني بلس لانفيني، دونك تا تي طونفير بلس لانفيني. دونك الكتابة كترجع هذه اللي كتشوف هنا، شنو كترجع؟ كترجع ليميت ديال تي طونفير بلس لانفيني، وفين ما كان اكس نعوضو بتي او كاري، وفين ما كانت جذر اكس نعوضو بتي. دونك غادي ترجع او ديال اكس شكون هي؟ تي او كاري. وشنو غترجع عندي هنايا؟ ناقص واحد. وهنا شنو غتولي عندي؟ جذر اكس اللي هي تي. دونك الكل او كاري، نخليه في الكاري وندير ليميت ديال تي طونفير بلس لانفيني. دونك تي طونفير بلس لانفيني هي غتجي دابا، غادي نخلي لداخل المربع، ولكن غنفك هاد المقامات، شي عدد ناقص شي عدد، لان عندي الناقص هنا. دونك هي او دو تي، وندير له هكا مربع، لان هي او دو تي او كاري هي او دو تي مربع هكا على تي. دونك ناقص واحد على تي. دونك الا لاحظت ان ليميت تي طونفير بلس لانفيني، اش غنلاحظ؟ هادي او دو تي هي او دو تي على تي فوا او دو تي، يعني بحال اللي كنقسم وكنخلي له حدا هنا. دونك ناقص واحد على تي الكل او كاري. دونك راه الناس ديال التطبيق المباشر شنو كتقول لي العلاقه في التطبيق المباشر؟ كتقول لي العلاقه ان ليميت ديال اكس طونفير بلس لانفيني ديال اش؟ ديال او دو اكس على اكس كتساوي بلس لانفيني. وحنا شنو عندنا هنا؟ عندنا بدلاله تي، دونك ان ليميت تي طونفير بلس لانفيني ديال او دو تي على تي حتى هي بلس لانفيني. المتغير يكون تي، يكون اش، يكون اللي بغا يكون. دونك هذه كلها فين كتمشي؟ كتمشي لبلس لانفيني، هذه كلها كتمشي بلس لانفيني. وهذه او دو تي راه ديجا بلس لانفيني، يعني قلتها لكم. وهذه واحد على لانفيني، يعني عندي واحد على لانفيني ديما صفر. شنو ما بغى يكون بلوز او موان اللي بغى يكون كيكون ديما صفر. واحد على لانفيني ولا اي عدد حتى سالب على لانفيني كيساوي صفر، لان لا كونستونت على لانفيني صفر. دونك مشات هذا للصفر، شنو بقات لي؟ زائد ما لا نهاية في زائد ما لا نهاية. شكون هي النتيجة؟ زائد ما لا نهاية. دونك انا بين زائد ما لا نهاية شنو قلت لكم؟ الا عطاتني لانفيني، هي دابا عطاتني زائد ما لا نهاية، غادي نقول admet une branche parabolique vers OY au voisinage de plus l'infini. Donc غنقول C de F admet une BP يعني branche parabolique. علاش؟ لان عندي F de X على X vers OY او vers l'axe des ordonnées. علاش؟ لان اصلا عندي سميتو عندي النتيجة كتساوي زائد ما لا نهاية او فوازيناج ضمن ديال زائد ما لا نهاية هو اللي عندي من تحت الليميت. دونك هذه هي لانتربريتاسيون. دونك ندوز للسؤال اللي موراه، قال لك اون بوغا روماركي كو ها، يعني نلاحظوا بان ممكن ديروها بطريقتي، اما نديروها. انا ما شفتش هذه لان انا راني كنقد التمرين كنخدم معكم لاول مره، راني ما شفتوش غير امبريميتو وجبتو. دونك اون بوغا روماركي كو او دو اكس ناقص واحد على مربع كتساوي هادي. دونك الا بغينا نخدموها بديالو مزيان، جوج حاجات كتعلمنا، كل حاجه زادت تزيدنا في المعلومات ديالنا. دونك حنايا غنخدمو دابا، انا بينتها بهاد الطريقه، دونك حنا نبينوها بالطريقه اللي بغاو هما زائد ما لا نهايه. غنلقاو بان اف دو اكس تساوي ليميت ديال اف دو اكس على اكس تساوي ليميت ياش زائد ما لا نهايه ندير على اكس. وشكون غناخدها؟ هي او دو اكس عامل او دو اكس ناقص جوج زائد واحد، لأنهم عطاونا شكون كتساوي اف دو اكس في هاد الحالة اللي هي هادي. دونك تا هنايا مزيانة مكاين تا مشكل، فقط هنايا أسرع يعني على زائد ما لا نهاية. او دو اكس غنفرق هنا المقام، نعطيها هاد او دو اكس نعطيها لهاد او دو اكس وتبقى او دو اكس موان دو زائد واحد على اكس. هنا فرقت المقامات ما بين هذا وما بين هذا. دونك شنو غادي ندير هنا؟ بويسكو راني فرقت المقامات، هنا قلنا العلاقة ها هي دي كتساوي صفر، وهنا
هنا اودي كتساوي زائد ما لا نهاية، وهنا زائد ما لا نهاية، وهنا صفر. راني قلت لكم هادشي كله هنا. دونك هنا زائد ما لا نهاية ناقص جوج ما كتكثر والو عند زائد ما لا نهاية. دونك هنا زائد ما لا نهاية مضروبة في زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية. دونك بطريقتهم كانت اسرع. دونك وهنا راه عطاتنا صفر. دونك وكنرجع كنقولو سي دو اف ادمي برونش بارابوليك فيغ او يغريك او فوازيناج دو بلس لانفيني. دونك ندوزو بعجالة للسؤال الثاني هو البوتي ا، وهو اننا نبينو اف دو اكس كتساوي في ار كتساوي جوج او دو اكس ناقص واحد اكسبونونسيال دو اكس. دونك هكذا غادي نقبط جوج ا وغادي ندير اف بريم دو اكس. انا ما كيهمنيش شنو قالوا لي هما دابا هادشي اللي خصني نوصل له، ولكن انا غنخدم الخدمه ديالي عاديه وعاد نفكر شنو كاين. دونك غادي نمشي غادي نلقى او دو اكس، غنلقى ندير كلشي هي او دو اكس ناقص واحد او كاري وكلشي بريم. كندير الداله اف دو اكس. دونك انا الداله اللي غنخدم بها هنايا شكون هي؟ هي اف اس ان بريم كتساوي لنا ان اف بريم ان موان زان. هذه هي القاعده باش غادي نخدم. علاش؟ لان عندي الداله كلها اس جوج بريم ها الان. دونك شنو غادي ندير؟ غادي تنزل الان. شكون هي الان هنا؟ هي الجوج. شكون هي الداله اف؟ هي هذه اللي لتحت غندير لها بريم. وشكون هي اف اس ان موان زان؟ هي او دو اكس ناقص واحد جوج موان زان. دونك غتبقى جوج او دو اكس ناقص واحد. الاشتقاق هذا كيمشي للصفر وهذا كيبقى او دو اكس، لان قلت لكم مشتقه ديما ديال او دو اكس هي او دو اكس. دونك هادشي اللي كاين في البريم يعني شنو عطاونا. انا لاحظها دابا مع ديالي غنلقى ان زائد او ديال واحد. شكون هي او دو اكس؟ او دو اكس عندي هي عفوا هنا غتبقى هنا ماشي هنا اللي كنشتق، راه او دو اكس ناقص واحد ها اللي كنشتق، هذه كتمشي للصفر وهذه كتبقى او دو اكس. دونك غتجي جوج او دو اكس عامل او دو اكس ناقص واحد. دونك هما شنو بغاو جوج او دو اكس ناقص واحد عامل او دو اكس، يعني نفس العمليه اللي هي اف بريم دو اكس. راه تبادل غير هذا راه الضرب، والضرب يمكننا نقلبوه كيتسمى ضرب تبادلي. دونك هيا خرجات كيفو ديمونطري. ندوزو للسؤال بي بوتي بي، وهو étudier le signe de f' de x et dresser le tableau de variation de f. دونك ملي عطاتنا اف بقى لي غير ايتيدي. ها هو قالك هو براسو قالك في السؤال ايتيدي لو سين دو اف بريم دو اكس. كيفاش غان ايتيدي هاد لو سين دو اف بريم دو اكس؟ من هنا انطلاقا من اللي عطاتني. دونك انا مهما يكون اكس ابارتيان ديما راني كنعرف بان جوج اكسبونونسيال دو اكس راه كبر قطعه من الصفر. ديما انا عندي اكسبونونسيال دو اكس اكبر قطعه من الصفر. دونك كنقول دونك لان هنا عندي الناقص، ما كانت عندي الزائد حتى هذا كبر من الصفر قطعا، ولكن ملي عندي الناقص غادي نقول دونك اف بريم دو اكس برون لو سين دو شنو ديال او دو اكس ناقص واحد. دونك مادام برون لو سين ديال او دو اكس ناقص واحد نديرها كتساوي صفر. كاين اللي بغى يديرها اكبر من صفر باش كيهني راسو. دونك تكافئ ان او دو اكس تساوي واحد. هذا يكافئ ان اكس تساوي الين ديال واحد اللي هي شنو صفر. دونك الاكس اللي عندي دابا هنايا مالو كيساوي صفر. هذا هو الحل. دونك باش ناخذ لو سين غادي نقبط هذا الحل اللي هو صفر وغنحطو في واحد لو طابلو، لان هو قال لي عطي من بعدها. انا ايتيديت لي سين قال لي من بعدها عطي الطابلو دو فارياسيون. دونك اكس وعندي معرفه عفوا هذه ما كايناش، ولفنا الالين ولفنا بان ديما كتكون الصفر ما داخلاش. دونك شنو غادي ندير؟ موان لانفيني وهنا ندير بليس لانفيني. المجال عندي هو ار. شكون هو الحل اللي لقيت؟ الحل اللي لقيت هو صفر اكس ايكال زيرو. دونك هنا اف بريم دو اكس برون لو سين دو او دو اكس موان زان. دونك اكس موجبه، ها هي عندي الاكس ما عنديش الناقص هنايا قبل او دو اكس، صافي دير ان الاكس موجبه. دونك عكس اشاره ا كتكون قبل الحل هي سالبه، واشاره ا هي موجبه. دونك الا بغيت نعطي الطابلو ديال الفارياسيون هنا تكون دي كرواسونط وهنا كرواسونط. شكون ياكد لي هاد الهضرات ديالي؟ هما لي ليميت اللي حسبت. دونك فاش حسبت ليميت في موال لانفيني عطاني العدد واحد، ها هو
عفوا ها هو. دونك الا هبط ديكرواسونت من الواحد وهبطت لهنا الا ما لقيتش اف دو صفر صغر من واحد راني هي كنرجع. دونك خصني نلقى زيرو، نلقى الاف دو زيرو، ها هي اف دو اكس، نلقاها نحسب اف دو زيرو ونلقاها صغر من الواحد، لان باش تهبط للعدد خصها تهبط للعدد صغر من واحد. دونك شكون كانت عندي؟ هي او دو واحد ناقص واحد مربع اللي كتساوي او دو واحد هي واحد ناقص واحد صفر، صفر مربع صفر. دونك هبطت من الواحد للصفر معقوله. دونك خصني نطلع هنا نلقى عدد كبر من الصفر، نشوف الليميت زائد ما لا ديالي عطاني زائد ما لا نهايه في الحساب. دونك الطابلو ديالي هو هذاك. دونك من هنا غادي ندوزو للسؤال الثالث، ولكن ان شاء الله بعد واحد الفاصل. دونك عندنا في السؤال الثالث هو déterminer l'abscisse du point d'intersection de C et la droite d'équation y égale 1. دونك حنا فاش كيهضروا لنا على البوان دانترسيكسيون ما بين شي حاجه وشي حاجه، ما بين سي دو اف اللي كتمثلو هي اف دو اكس وما بين ايغريك. دونك باش نديتيرميني البوان ديال لابسيس، يعني ديك النقطه ديال سميتو ديال الانترسيكسيون، هي كيخصني نحل المعادله ايغال ا زيرو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نبدا ب اف دو اكس ايغال ا زيرو. دونك هذا السؤال 3. اف دو اكس موان ايغريك إيكال à زيرو. دونك هذا يكافئ نعوض اف دو اكس ب او دو اكس موان زان او كاري ونقص إيكغيك. شكون هو إيكغيك؟ عطاوه لنا هو واحد، ها هو واحد. دونك غادي نقص إيكغيك اللي هو واحد ندير كيساوي صفر، هذا يكافئ. دونك حنايا بدون ما نضربو تمرة حنا عرفنا بأن هي كتكون شي حاجة مربع ناقص لواحد كنكلي ندير لواحد المربع باش كيعطيني القاعدة اللي كتقول بأن أ مربع ناقص ب مربع تساوي أ ناقص ب مضروبة في أ زائد ب. دونك شكون هي أ؟ هي أو دو إكس ناقص واحد. شكون هي ب دابا هنا؟ هي واحد. دونك أ مربع أ يعني ناقص ب، ها هي مضروبة في أ زائد ب، دونك تساوي صفر. دونك هذا يكافئ أن باش خدمنا بالطريقة أن عدد مضروب في عدد كيساوي صفر، هذا يكافئ أن العدد الأول كيساوي صفر أو بيان الثاني كيساوي صفر أو بجوج بيهم كيساوي صفر. دونك هنا يعني هذا العدد او دو اكس ناقص واحد كيساوي صفر، يعني حنا قبل ما نديرو ديك القضية أولا نحسبو مضروبة في او دو اكس ناقص واحد زائد واحد كتساوي صفر. دونك غتبقى لي هنا او دو اكس لأن ناقص واحد ناقص جوج، وهنا غتبقى او دو اكس لأن هذا مع هذا كيمشي تساوي صفر. دونك هذا يكافئ قلنا عدد في عدد كيساوي صفر، يعني او دو اكس ناقص جوج تساوي صفر أو بيان او دو اكس تساوي صفر. هادي امبوسيبل. علاش امبوسيبل؟ لان الاو دو اكس ديما كيكون ستريكتومون بوزيتيف، كبر قطعا من الصفر، ميمكنلوش يساوي الصفر. دونك غنبقى خدام فقط على او دو اكس ناقص جوج تساوي صفر. دونك هي او دو اكس كتساوي جوج، هي ان اكس الا دخلت عليها الالين غندخلتها هنا الالين، هنا تبقى اكس وهنا تبقى الين ديال جوج. دونك حنا طالبين لنا البوان دانترسيكسيون. اون فوا كنلقى لابسيس يعني هذيك لابسيس ديال اكس يعني اللي كيكون في محور الاراتيب اللي هو الين جوج، يمكن لي نعوضو في ايكغيك كيعطيني ديال الاراتيب، ولكن هنا كنلاحظوا بان ايكغيك راه معاطين هنا ما فيهش كاع اكس، يعني اكس راه خرجت ما كايناش. دونك بويسكو ان في الايكغيك ما كايناش اكس يمكن ما عندي كي ندير نعوض. دونك نيشان كنقول النقطه هي نسميها مثلا ا، وتكون الافصول ديالها هو الين جوج اللي لقيتو، والايكغيك ديالها هو واحد راه ديجا محسوب ما نحتاجش نحسبو. دونك هذه هي البوان اي لو بوان
d'intersection, le point d'intersection de C et de l'équation Y، يعني la droite Y. دونك ندوزو للسؤال الرابع، هو كيقول لك dans la figure ci-dessus، هاد لا فيغور هادي كيقول لك بان لا كورب ريبريزونطاتيف ديال اف هي هادي، غادي يجي وغادي يقول لك فيريفي كو اف دو اكس مهما يكون اكس ابارتيان لار كيساوي هاد العدد. دونك حنايا فقط غادي نديرو بالنسبه لهذا السؤال غير ديال تاخد النقاط ديالك. دونك حنا ناخدو او دو اكس ناقص واحد او كاري، نطبقو عليه العلاقه، قاعده ديال شنو القاعده؟ قاعده ديال ا ناقص بي مربع كتساوي لنا ا مربع ناقص جوج ا بي، يعني واحد ليدونتيتي روماركابل، زائد بي مربع. دونك هي او دو اكس مربع ناقص جوج في واحد اللي هي بي مضروبه في او دو اكس، دونك زائد واحد مربع. دونك شنو غتساوي؟ او دو جوج اكس ناقص جوج او دو اكس زائد واحد. دونك غادي نشوف مع داكشي اللي قالوا لي كنلقاوها هي هذيك منطبقه. دونك هذه هي اف دو اكس، يعني انت غدير تساوي، ماشي هكا غندير هنا، غنجي ندير تساوي اف دو اكس سكي فو ديمونطري. دونك ديتيرميني لير دو لا بارتي اشوري، يعني بالنسبه لليكونومي هذا العام ما داخلش لير دو لا بارتي اشوري، مي بالنسبه للمهنيين انا ما عرفتش واش راه داخله لهم لا بارتي اشوري ولا لا. دونك غادي ندير لهم لا بارتي اشوري، مي بالنسبه لليكونومي حد هنا ووقفوا ديال هذا العام، ولكن التمرين غنخليه العام الجاي ان شاء الله غادي نكمل. دونك غندير بي لا بارتي اشوري هنايا هي هادي، هي غير ما بيناش راهم دايرينها. دونك بالنسبه لي انا لا بارتي اشوري محصوره ما بين الصفر اكس كيساوي صفر و اكس كيساوي الين جوج. دونك لا بارتي اشوري نسميها مثلا اس، غتكون باديه من الين من الصفر وتسالي في الين جوج، ها هي كتبدا من الصفر وتسالي في الين جوج. من الفوق محصوره بالسي دو اف اللي هو اف دو اكس، ومن التحت ب او دو اكس اللي هو y كيساوي صفر. دونك بقات لنا اف دو اكس ندير ديد اكس ونضربها في الوحده يو ا ونشوف واش عطاوني الوحده يو ا. ما غاديش نلقاو بان عطاني العبار، دونك غتبقى يو ا حتى الاخر د الحساب. دونك اف دو اكس هنا القيمه المطلقه ديالها هنا لداخل اف دو اكس ما غاديش تكون سالبه، لهذا غنقلع القيمه المطلقه بلا ما نضرب في الناقص. كون كانت غتكون سالبه غنضرب في الناقص. علاش ما هياش سالبه؟ لان السي دو اف يوجد فوق، ها هو كنشوفو سي دو اف فوق او اكس، ومنين كيكون سي دو اف فوق او اكس كيكون اف دو اكس كتكون موجبه، او الفرق اف دو اكس ناقص ايكغيك كيكون موجب. غير ايكغيك هنا كيساوي لنا صفر لانهم عطاونا لا بارتي اشوري كتحدد ب او اكس و بسي دو اف. دونك غادي نقول ليميت من الصفر حتى الين جوج ديال اف دو اكس ديد اكس ضروب في لا بارتي يو ا. دونك نعوض الين جوج، نشوف الاف دو اكس ديالي نعوضها بالقيمه ديالها شنو غتعطيني. غتعطيني الى لاحظتيو راه قالنا في السؤال اللي قبل منه فيريفي بانها كتساوي هاد العدد، يعني زعما فهم راسك وخدم هادي. دونك ناقص جوج او دو اكس زائد واحد ديد اكس او دو ا. دونك الى شتيو الدرس اللي حطيت قبل ديال لي بريميتيف اللي حطيت عليه الامثله على لي بريميتيف، غتلاحظوا بان ليكسبونونسيال دابا هنا عندي الامكانيه نفرق لي زانتيغرال، كيف عندي الامكانيه نخدمهم كلهم في انتيغرال واحد. دونك غتلاحظوا بان غندير جوج اكس وندير ديد اكس ناقص عاود لانتيغرال بالنسبه اللي بغى يفرق الين جوج، عاود ديال ناقص نخرج حتى جوج لان كونستونط ديال او دي اكس، وهنا زائد لانتيغرال صفر حتى الين ديال جوج ديال العدد واحد ديد اكس. كنفضل نفرقهم باش بنادم يعرف بالضبط. مرة يمكن لي نجمعو في دواء الاصل يعطي كل وحده الداله الاصليه ديالها بنفس الطريقه. دونك جوج اكسبونونسيال اكس قلت لكم شنو قلت لكم خصني تبان لي غير سميتو الاف بريم الاو، هادشي اللي هنا خصو يبان. دونك انا غادي نشرح لكم في ورقه بوحدو. دونك بحال دابا اكسبونونسيال ديال جوج اكس باش نعطي الاصليه ديالها، راني قلت في الدرس اللي داز قلت كي خصني تبان لي هنا هاد جوج اكس بريم خصها تبان لي هنا،
وانا باش نبين جوج اكس بريم هنا شحال كتساوي هي جوج، ولكن انا في الاصل ما كانش عندي جوج، دونك خصني نضرب في واحد على جوج. علاش؟ باش دابا من هنا نقول واحد على جوج ونقول او دو جوج اكس. هذه هي الضرة الاصليه ديالها، باش كنخليها كونستونط وغير كتبان لي هاد بريم في الاو كنقول هي الاو. دونك رجعوا للدرس ودابا تلقاوه تحت اسفل الفيديو. دابا نوريكم باش تشوفوا كيفاش كنصوبوا لي زانتيغرال ديال ليكسبونونسيال. دونك في هذه الحاله هذه الا قبتي تقيتي هذه شنو غادي تجيك؟ غير باش تاكد بان هذه هي الداله الاصليه هذه، غادي نقبط واحد على جوج وندير واحد على جوج او دو جوج اكس وندير الاشتقاق. طبعا الكونستونط كتخرج ما كتشتقش، او ديال جوج اكس غنشتقها. دونك يعني واحد على جوج غتبقى، غنقبط جوج اكس هنا ندير لها الاشتقاق ونخلي او دو جوج اكس. هكا كندير الاشتقاق الاكسبونسيون اللي فوقها كنشتقو الا لاحظتي، وها هو هذا شتي. دونك هنايا غير غنشتق غادي تعطيني جوج وغتمشي الجوج ديالها مع هاد الجوج غتبقى او دو جوج اكس وهي اللي عندي هنا. دونك باش ندوز من الانتيغرال هذه هي الداله لا ديريفي، وعاد خصني البريميتيف ديال الاصليه ديالها هنا. دونك الاصليه ديالها قلنا شكون هي واحد على جوج او دو جوج اكس، واحد على جوج او دو جوج اكس. دونك من الصفر حتى الالين دو جوج ناقص جوج الاو دو اكس. ما تقلش تحمق راسك، ديما الاو دو اكس الاكسبونونسيال الاصليه ديالها هي او دو اكس. او دو اكس الاكسبونونسيال ديالها الداله الاصليه ديالها هي او دو اكس. علاش؟ لان الا قبت او دو اكس ودرت لها الاشتقاق غتعطيني او دو اكس. دونك زائد واحد. شكون هي الاصليه ديال الواحد؟ راه كاين في داك الدرس. الاصليه ديال الواحد هي كنضربها في اكس، يعني غتجيني اكس عاود هنا الالين جوج وهنا الصفر، وهنا الالين جوج وهنا الصفر، وطبعا كلشي غنضربو في واحد الوحده يو. دونك دابا بقى لي غير نخدم القاعده اللي كتقول لي مثلا ها القاعده اللي خدمنا في الاول هي لانتيغرال من ا حتى ل بي ديال اف دي اكس ديد اكس. شنو كندير باش نعطيها الاصليه؟ خصني نلقى لها الاصليه ديالها وكنديرها بين معقوفتين وكندير من واحد حتى ل بي، ولكن باش نحسبها كندير اف عند بي وكنقص اف عند ا، اف عند بي ناقص اف عند ا. دونك هنا باش نقص اف هادشي عند الالين جوج غنعطي التعويض، يعني واحد هاد الواحد على جوج، يعني كان افضل لو انها خرجت لهنا. علاش؟ باش غادي نعمل بها غيسهل لي الحساب. دونك غادي ندير او ديال جوج الين دو جوج ناقص عاود او ديال جوج الين ديال ديال سميتو او دو جوج مضروبه في الصفر، ماشي ديال كنعوض غير اكس بالصفر. دونك هادي ساليت معاه، نجي ناقي جوج عاود نفتح القوس او دو الين دو جوج، يعني كنعوض الاكس بالين دو جوج ناقص عاود الاكس غنعوضها بالصفر او دو صفر، وهنا طبعا غتجيني الين جوج ناقص صفر. دونك نضرب في الوحده يو ا. دونك من هنا كيبقى غير الحساب عادي. هاد جوج هادي خصها ما تبقاش هنا، باش يمكن تهبط الجوج. دونك شنو غندير؟ غنطلعها بالاس لهنا بالقاعده اللي كتقول ان الا كان عندي ار الين دو اكس يمكن لي نقول بانه هو الين ديال اكس اس ار، بشرط ان الار تطلع وتدخل في وسط الالين، في الاكس في وسط الالين الاس ماشي الاس الالين. دونك شنو غادي يوقع هنا؟ دونك غتبقى واحد على جوج، وهنا غتجي او ديال الين جوج اس جوج هي 4. احنا ساينا مع هادي، ودونك جوج في صفر هي صفر، او دو صفر ناقص جوج. شنو غادي ندير؟ او ديال الين جوج صافي الاكسبونونسيال هو لا فونكسيون ريسيبروك، يعني الداله العكسيه ديال الين، الا دخل عليها كيهبط الاكس اللي كاين هنا او العدد اللي هنا هي جوج. او دو صفر هنايا غادي نقول هو واحد، لان اي عدد اس صفر اي عدد اس صفر كيساوي واحد، ما كاينش حتى ما عنديش المشكل، اي عدد اس صفر كيساوي واحد. دونك ونجي لهنا الين جوج غتبقى الين دو جوج، وبالتالي الصفر ما كايناش، وكلشي هادشي كله غنضربو في الوحده يو ا. ما ننساش بان يعني كنضرب في الوحده يو ا. دونك شنو غادي ندير باش نكمل؟ ندير تساوي يعني داك المساحه اس. شنو كان عندي؟ كان عندي الا لاحظنا شنو عندي باش نكمل؟ عندي واحد على جوج، ها هي غتبقى واحد على جوج. دابا غنحسب الين غتجيني 4 ناقص او دو صفر هي واحد ناقص جوج ناقص واحد شحال؟ واحد نضربها في الجوج غتبقى هي جوج، دونك ناقص جوج زائد الين دو جوج. دونك هنا غادي تجي 4 ناقص واحد هي 3 نضربها في واحد على جوج هي 3 على جوج ناقص جوج زائد الين دو جوج.
دونك نوحد المقامات هنا، غادي تجيني شكون؟ غادي تجيني 3 ناقص 4 هي ناقص 1 على 2 زائد إلين 2. اللي بغا يستفا يدير إلين 2 وينقص 1 على 2. دونك هي هذه بدلالة U دو A U دو A U دو A. إلا كان شي خطأ هنا راه لأنني كنخدم معكم التمرين أول مرة، راه غيكون غير شي خطأ في الكالكول بسيط. دونك لابارتي اشيري احنا درنا لا ديتيرميناسيون. ان شاء الله في الفيديو القادم غادي نخدمو لي سويت ديال نيت هاد المهنيين ديال هاد الشعبة المهنية، وهو لي سويت ديالهم تقريبا راه هو لي سويت ديالنا ديال ليكونومي. دونك كنقول لكم شكرا والى اللقاء في فيديو قادم.